العظيم لا حشومه وصمة عار، وحق الله العظيم وصمة عار. فلوس فرصة فينا او راه حنا الشباب تنموتوا اصاحبي، تنموتوا الموت البطيئان. راسلنا حقوق الانسان المجاهم جامعهم فينا هما عورة شعب بيناتهم. هاد الميزانية تيفرقوها هاهم. هذا وزير كاع ميامات العدالة هاو. والحشومه الظلم هذا، وحق الله العظيم لا الظلم. انا غنقولها مباشرة غنفرقع الرمانه. انا منين مشيت نطلب المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، الظلم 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 الظلم. انا من 2017 وانا تندفع المبادرة. راسلنا جامعه هاي 2024 هاي حرمانك هاي حشومه وجميع الابواب مشينا ما حشومه حشومه. وحنا شباب تنعانيو في التمارات الظلم. انا بغينا المحاسبة، تنطالبوا المحاسبة. حنا بغينا غير المحاسبة، حنا بغينا شي لجنة تجي من الداخلية تفتح تحقيق، لان وتنحضروا كاع في الدورات. شحال من ميزانية خرجت، فين مشاو؟ فين هي فلوس اوراش؟ فين هي فلوس فرصة؟ حشومه حشومه. قلت لك الاب ديالي في 1940 زايد فات عمالات الصخيرات ما استفدنا والو. حشومه. اي ميزانية تتخرج خرجت 22 مليار، فين هي؟ رقم 440 400. لا اوراش ما استفدنا، لا في اوراش لا في فرصة لا من 44 مليار في الجهة. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية يا انا ماشي حشومه وصمة عار. ملي تيهضر على المبادرة الوطنية ياك سيدنا هو اللي دايرها، على المبادرة اللي داير جلاله الملك. حنا شباب تنعانيو، وملي تنجيو هنا نحضروا في الدورة لاجئين الكذوب وصمة عار حشومه. وبالله عليك الظلم اللي تنتعرضوا ليه في هذه الجماعة هذه، وبالله عليك حشومه وصمة عار وصمة عار. ولكن دعيتهم الله. انا تنوجه لجلاله الملك يصيفط شي لجنة لهاد العمالة الصخيره التماره، لان هاد الناس اللي تيسيرونا في الجماعة، لانهم هاد الناس اختلسوا الاموال. 22 مليار فين هي 24 مليار. والناس ديال الصفيح مساكن شدوهم هجروهم صيفطوهم للصخيرات. هما ناس يطلبوا على المعدونيه صمت عار. وبغيتو وانتوما اهانه موظف، حيت انت تتهضر على حقك. منين تتهضر على حقك تيديروا لك اهانه موظف. واش الدستور فيها اهانه موظف؟ ما فيش اهانه مواطن. اللي بغينا نعرف والحقره. واش الدستور ما فيش اهانه مواطن؟ واش الموظفين ملائكة؟ واش الموظفين يا اخي؟ واش الموظفين ملائكة؟ بالله عليكم. دابا انا حماق تصنتوا ليا. واش المواطنين الموظفين في المغرب واش ملائكة؟ ملي كيقول لك اهانه موظف، اهانه موظف، واش الموظف ملائكة واهانه مواطن ما كايناش؟ 54 عام ما عمرني سمعت اهانه مواطن، كنسمع اهانه موظف. تفهمنا؟ انت شوف الناس، انت صاحب البونات هضرنا عليهم من رمضان اللي فات، ماشي هذا ديال العام اللي ريبوا في تماره. انت السيد كيبات برا، كاينه 300 ديال صاحب البونات. هضرنا قلنا السيد الوالي والسيد رئيس الجماعة والاعضاء اللي صوتوا عليكم المواطنين، ديروا واحد القرار وجيبوا هاد الناس حصيوهم وعطيوهم الشقق ديالهم وخلوهم يخلصوا واحد 7000 درهم، واحد 700 درهم للشهر، وستروا الناس. اسمعني رجع اخاي، وستروا الناس. اجي معايا، ها هو تيبات متشرد برا، هاد البوره ديالو كاينه 300، ما عندوش 3.5 اصاحبي. اسمع معايا دابا 3.5 ديال وديال باش يخلص يدخل الشقة. ها انت صاحب البونات، هادو سحبوا لهم البونات. لا يعقل سيدنا الله ينصرو تيجري ويجاري وتيصلح، فهمتي، في البلاد. والناس المفسدين المسؤولين السيمانة هذه دابا 5 ايام في سيدي بطاش في الموسم، هاد الاعضاء اللي ما جاوش باقيين متمنين، ما جاوش، ما حضروش اليوم الاثنين. علاش؟ حيت درنا اجتماع الخميس مع السيد الرئيس، قالنا غادي، قال لهم غتجيو صحاب الادونات، غتجيو الاثنين، غدوز عملية تصويت، غادي تاخذوا فلوسكم. اليوم قال لك لا ما جاوش المستشارين، باقيين متمنين، كانوا في الموسم. لكن هاد الناس الاغلبية ما عندوش باش يرجع من طبيعة الحال. شنو هو اللي ما غاديش تجي؟ اسمعني اسكت. شنو اللي ما غاديش تجي؟ شنو اللي غيخليك انت مسؤول؟ شنو هو اللي غيخليك ما تجيش؟ ورئيس ديال الجماعة تيقول للساكنه اجيو نهار اثنين، ولا يعقل اجيو نهار اثنين وخرج دابا وخرج دابا سلت عليهم. خلينا نكمل الهضرة. وخرج دابا سلت عليهم، والمستشارين ما كاين حتى واحد، واللي كانوا حاضرين حتى هما سلتوا. شكون اللي هضر؟ السيد الباشا باش قنع الناس قال لهم جيو الجمعة. تفاهمنا؟ وكنقول لكم انا كنعاود نؤكد، هاد صحاب سحب البونات خاصهم يديروا واحد القرار. شكون هي العمالة والجماعة والبشاويه، ويدخلوا هاد الناس يسكنوا ويديروا لهم 700 درهم للشهر. راه بنادم ما عندوش 3.5، ما يبقاش ناعس برا. الله يرحم الوالدين، وصلوا هاد الصوت. دابا هادو شتي هادو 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 شتي، اسمعني، شتي هادو بلاتي عمي بلاتي، شتي هادو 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 ما عندهمش باش يراجعوا. هما كيتسناو السيد صاحبي مستشار في المعارضة، دري صحيبي مزيان، هو غادي يجيب لهم الفلوس يعطيهم باش يركبوا. وهاد الناس راه كيضلوها تحت الحيوط ليها في الصخيرات، راه ما تيخدموا، ما عندهم retraite، ما عندهم. شوف هاد السيد شحال ساكن في تماره، شوف هذا شحال في تماره، هذا هو جاي كيعرج، هذا راه هاد الناس، هذا جايب 7 دراهم، جاي في سطافيط صاحبي ديال الخضاره، جاي 140، جاي في سطافيط ديال الخضاره. راه عيب وعاره صاحبي، راه عيب وعاره صاحبي. واش البلاد ديالنا حنا باغين، واش باغين تزيدوها لقدام ولا اللور؟ راه والله الا اللهم انا هذا منكر. والله هاد الناس هادو الا مفسدين بالله، والله الا ربحوا، والله ما يربحوا. واش ما يبقاوش فيهم هاد خوتهم هادو؟ هاد السيدة اجي، هاد السيدة عندها جوج ديال المعاقين، ها هي جاية لذاك المليون باغا تاخذو تشريه غا خروق لولادها، عندها جوج بلاتي، عندها جوج معاقين، تشريها لهم خروق، وتشريها لهم خروق، وهانيك واش تاخذها لهم؟ علاش تبقى ديك المليون ضيعه عليها؟ تاخذها لولادها غالية، كتطلب وذاك المليون كان زيد وكتطلب. ودابا الناس اللي مشاو للصخيرات وقسما بالله الى النص غيمشي للدعاره والنص غيولي يطلب. انا اؤكد كلامي، انا مسؤول على شنو كنقول. النص غادي يمشي للدعاره والنص غادي يولي يطلب، النص غيولي يسعى والنص غيمشي للدعاره. عاش الملك، عاش محمد السادس، والسلام على المقام العالي بالله. والمنافقين والله لا ربحوا، والله من غشنا فليس منا.